أهلا بكم مشاهدينا الكرام إلى هذا الفيديو الذي أحدثكم فيه عن أبرز النقاط الاتفاق بين رئاسة الجمهورية وقيادات التجمع اليمني للإصلاح في اجتماع عقد بالعاصمة الرياض. وأيضا مصادر لم تعلن هذا الاتفاقات إلا من تسريبات إعلامية مشاهدينا الكرام، قالت بأن الدكتور رشاد العليمي اجتمع مع قيادات الإصلاح أحمد القميري وعبد الرزاق الهجري في اجتماع ساخن بالعاصمة السعودية الرياض. لم يخلو هذا الاجتماع من المصارحة بين الأطراف جميعها. مصادر قالت بأن اللقاء خاصا جمع العليمي بكل من عبد الرزاق الهجري من عام التجمع اليمني للإصلاح أحمد القميري عضو الهيئة العليا للحزب. المصادر قالت إنه شدد على ضرورة الوقوف إلى جانب المجلس الرئاسي في هذه المرحلة الحرجة وتجاوز أحداث الأسابيع الماضية، طبعا وهي الأحداث التي تحرض الإخوان على الدكتور رشاد العليمي وعلى مجلس الرئاسة بشكل كبير، حتى أنهم لم يبقوا للعدو شيئا لكي يقوله بالدكتور رشاد العليمي. وبعدها أصدروا بيانا طالبوا منه أنه يقيل قالوا محافظ الفتنة وأنه يتحمل الدماء، يعني ما أبقوش أي شيء. وواحد منهم يكتب صنعان الرجل معه مدري ايش، يعني كلام ما هوش لا به خلاف سياسي ولا يعني معناه أنه الناس يعني توحشوا، بصراحة لما يقولوا بالبلاد توحشوا، هو هذا توحشوا على الدكتور رشاد والدنيا سلامات وما قد بشيء عادي عسكري صغيرة قالها الرئيس، يعني معناها هتقلبوا الدنيا كلها. فكيف أنتم جالسين تقولوا من 2011 ما يا ضروري من شراكة بالدولة، ضروري من الإشراك، ضروري. العليمي أكد خلال اللقاء الضرورة على وحدة الصف من أجل هزيمة المشروع الإمامي الحوثي المدعوم من إيران واستعادة الدولة وإنهاء الانقلاب. لم يصدر حتى الآن طبعا إعلان رسمي من الحزب، ولأنه كل توجيهاته دي سرية لأعضائه سواء كان بالهجوم أو بالدفاع أو بالصمت أو كلها تعميمات، وعلى طول بعدها لحق. جاءت طبعا بعد أحداث شبوة هذه الأحداث كلها، وأيضا حتى أنه هدد بتعليق مشاركته في الحكومة ومؤسسات الدولة. وطبعا اللقاء أيضا يأتي على وقع أحداث ولقاءات كبيرة في شبوة بين وحضرموت وأبين. وأيضا تسعى القوات الموالية للمجلس الانتقالي الجنوبي لبسط سيطرتها على كل المحافظات وإنهاء التواجد للقوات الحكومية بشكل كامل وسريع. طبعا يبدو أن الأمور هدأت شوية وتراجعت، حتى عندما حصل في أبين يعني ما عاد كان في التوجه ذاك الحاد من قبل الإخوان، لأنه وجدوا أن الأمور تغيرت كثير في التوجهات والأمور. لكن أيا يكن في قنفذة الانتقالي لابد أنها توقف، لأن قنفذة كبيرة ما هيش على واقع، مبني على واقع وعلى يعني اشتو عقل.